السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير وفي احسن حال. فيديو النهارده هو الجزء الرابع من كورس فيجما. احنا الحمد لله خلصنا جزء كبير جدا من فيجما، عرفنا استخدام معظم الادوات فيه، ولو انتم متابعين معايا الكورس من الاول فاكيد انتوا دلوقتي قادرين الحمد لله تعملوا تصميمات مختلفة وصفحات كاملة بنفسكم. اما بقى لو انتوا اول مرة تشوفوا القناة واول مرة تتابعوا حاجة ليها علاقة بفيجما او اليو اي يو اكس، فانصحكم الاول تشوفوا الكورس من البداية عشان الموضوع يبقى سهل بالنسبة لكم وكل حاجة تكون واضحة. هتلاقوا الكورس موجود في بلاي ليست على القناة، وكمان هتلاقوا اللينكات بتاعته موجودة في صندوق الوصف. ويلا نبدأ الفيديو بتاعنا. في فيديو النهارده احنا هنصمم مع بعض التصميم اللي انتوا شايفينه على الشاشة ده، كمان هنتعلم مع بعض ازاي ممكن نعمل سكرول كده او نعمل سكرول فوق وتحت بالشكل ده، وبعد كده هشارك معاكم شوية اشكال تانية مختلفة هنتعلم ازاي نقدر نعملها بكل سهولة على فيجما. فتابعوا الفيديو للاخر، ولو لسه مش مشتركين في القناة اشتركوا قبل ما تكملوا الفيديو. ويلا نبدأ التصميم بتاعنا. اول حاجة عندنا الشاشتين دول، احنا هنصمم الشاشة الاولانية دي كلها، كل حاجة فيها هنصممها، منها هنراجع على الحاجات اللي احنا خدناها قبل كده في الاجزاء اللي فاتت، وفي نفس الوقت كمان هنتعلم حاجات جديدة ممكن نعملها ازاي. وبعد ما نخلص الشاشة كلها هنعرف ازاي نعمل الجزء ده سكرول كده يمين وشمال، وازاي نعمل الجزء ده كمان سكرول لفوق وتحت، او نعمل الشاشة كلها سكرول فوق وتحت. بعد كده هنعمل برضو الشاشة دي، او ممكن نوضح بس الاجزاء اللي فيها المختلفة ازاي ممكن نعملها على حسب الوقت بتاع الفيديو. كمان هشارك معاكم اكتر من طريقة نقدر نعمل بيها الزرار اللي موجود تحت ده، زي كده هيبقى في اكتر من طريقة قدامنا ان احنا نعمل بيهم الزرار، مثلا دول 3 طرق مختلفة، فهشارك معاكم ازاي ممكن نعمله بالشكل ده او ده او ده. المرة دي هنصمم بشكل سريع شوية، يعني احنا عارفين معظم الادوات بنستخدمها في ايه، فالحاجات بس اللي احنا ما عملناهاش قبل كده هي اللي هنركز عليها بزيادة، انما التانيين هنشرحهم بشكل سريع. فيلا نبدأ التصميم بتاعنا. اول حاجة بس هلغي الجزء ده كده خالص عشان ما يشتتناش واحنا بنعمل اول شاشة، اغير اللون بتاعه واعمله بنفس لون الخلفية. قبل ما ابدا هنا تصميم الشاشة دي ممكن تتحرك معايا، او الجزء اللي انا حطيته ده ممكن يتحرك معايا وانا بصمم، والجزء ده كمان ممكن يتحرك معايا وانا بصمم. طب اعمل ايه عشان ما يتحركش معايا ولا يشتتني وانا بصمم؟ او اعمل ايه مثلا مع اي جزء عندي في التصميم انا محتاج ان انا اثبته وما يتحركش معايا طول ما انا بصمم؟ بختار الجزء اللي انا عايزاه. انا مثلا مش عايزه ده يتحرك، اول ما اضغط عليه كده هيظهر معايا في اللاير هنا، هتلاقوا موجود جنبيها العين دي والقفل ده. لو انا قفلتها كده انا كده ما اقدرش خالص ان انا احدد الجزء ده، خلاص مهما اضغط عليه مش هيتحدد معايا. اللي اتحدد الجزء اللي وراه اللي هي الصوره دي كلها. ممكن كمان ان انا اقفل الصوره دي كانهم بالظبط زيهم زي الخلفيه، فانا اخليهم كده علشان ما يلخبطونيش وانا بعمل. وبالنسبه للعين اللي بتظهر هنا جنب اي لاير، فدي لو انتوا عايزين تخفوا خالص جزء معين او تظهروه بتعملوه من هنا. تعالوا بقى نشتغل على التصميم بتاعنا. اول حاجه محتاجه اعمل الفريم، بعد كده هجيب المستطيل هعمله راوندد شويه، بعدين هلغي الفيل بتاعته وهزود ستروك، بعد كده هجيب التكست. خلينا نغير نوع التكست، هنعمل منها نسخة تانية برضو ونكتب الكلام اللي مكتوب تحت. كده انا كتبت الكلام اللي مكتوب هنا، لكن انا محتاجه ان انا اخلي دي شويه بولد عن التانية. طبعا هنغير كده الريجولار دي ونخليها بولد مثلا. ولو انا مثلا عايزه ابعد الحروف شويه عن بعض فممكن ينزل تحت كده وابدا ان انا ابعد الحروف من هنا. طيب الفرق ما بين دي ودي ايه؟ دي ان هي بتعمل فرق بين الحروف نفسها، بتعمل مسافه بين الحروف نفسها، انما التانية دي بتعمل فروق ما بين الطبقات بتاعه الكلام او الجمل نفسها. يعني مثلا لو انا كاتبه هنا اكتر من حاجه ومحتاجه ان انا اخلي فيه مسافه شويه بين الجملتين، فهبدا ان انا ازود دي بالشكل ده فيبعدوا عن بعض. فده الفرق ما بين دي ودي. خلينا نرجع كل حاجه زي ما كانت. ممكن ان انا اقربها شويه من دي، وزي ما قلت لو انتوا حابين ان انتوا تقربوا شويه التكست من بعضه، او مش التكست بس، يعني اي حاجه حابين ان انتوا تقربوها من بعض، اي عنصر عايزين تقربوه من العنصر التاني، فاسهل حاجه بدل ما تقعدوا تحركوا بالماوس نفسه وممكن تقربوا زياده قوي او كده، فممكن ان انتوا تبعدوا وتقربوا من الاسهم اللي موجوده في الكيبورد يمين وشمال وفوق وتحت. اسهل حاجه ممكن تعملوا بيها كده لو المسافه قصيره. انما مثلا لو هتاخدوا تكست من فوق لتحت مثلا هنا، فمش هنقعد نحركه بالاسهم اللي موجوده في الكيبورد لان ده هياخد معانا وقت طبعا. لكن لو احنا عايزين ننزل مثلا التكست ده هنا بس عايزينه في نفس المستوى ما يروحش مني يمين ولا شمال، فبضغط على شيفت قبل ما اسحبه وبعدين بسحبه بينزل معايا اكننا نازلين بمسطره كده ما بيتحركش. طبعا احنا عدينا الجزء اللي فوق ده اللي هو الساعه والبطاريه والحاجات دي، لكن ممكن تعملوها عادي بكل سهوله. هتكتبوا هنا تكست عادي مثلا بالساعه اللي موجوده، كمان من هنا هتحطوا بعض الايقونات اللي بتبحثوا عن النتورك عن الواي فاي وهكذا وتحطوها هنا. طيب تعالوا قبل ما نكمل الجزء ده خلونا هنا نعمل الدايره اللي موجوده هنا. نختار الدايره بتاعتنا ونضغط على شيفت واحنا بنعمل الدايره علشان تطلع معانا الاقطار بتاعتها متساويه بالشكل ده.
لو انتم ملاحظين انا كل اللي انا شغاله عليه دلوقتي سايبه المسافه من هنا قد المسافه من هنا، يعني لو ضغطت على دي كده وضغطت على الت عشان اعرف المسافه اللي انا سايباها هلاقيني سايبه 57 من هنا، ولو ضغطت على التكست هنا وضغطت الت برضه هلاقيني سايبه 57 من هنا. نفس الحكايه المستطيل اللي احنا عملناه لو ضغطت على الت هنا هلاقي 57 من هنا و57 من هنا، يبقى انا كده ماشيه مظبوط. هل لازم ان انا اقعد مثلا كل تكست اعمله او كل عنصر احطه لازم ان انا اضغط على الت عشان اشوف من هنا كام ومن هنا كام؟ مش لازم، ممكن نعمل حاجه تانية فهوريكم دلوقتي ممكن نعمل ايه، بس خلونا نكمل الجزء ده الاول. كده انا محتاجه هنا صوره ومحتاجه هنا احط ايكون اللي انا هكتب جنبيها السيرش. لما بحثت عن السيرش هتلاقوا هنا في اشكال كتير جدا، لكن حاولوا دايما ان انتوا تستخدموا الحاجات المتعارف عليها. يعني ادام احنا هنستخدم للسيرش مثلا فممكن نستخدم دي او دي، مش فرق الشكل بالظبط، لكن مثلا ما نروحش نستخدم دي مثلا، مش هي الاختيار الانسب للمكان اللي احنا هنحطه. طبعا هي مش ظاهره معايا لغايه دلوقتي، وده لان انا لو بصيت عليها هنا في اللايرز بتاعتي هلاقيها موجوده هنا زي ما انتم شايفين كده، هي اتحددت معايا وهي موجوده هنا جوه الجروب ده، دخلت جوه الجروب اللي موجود هنا وانا مش محتاجاها جوه الجروب ده. فهبدا ان انا اطلعها من هنا، اسحبها واطلعها عند الايفون هنا 14 بلس. ده الفريم اللي انا شغاله عليه، المفروض ان انا محتاجه اي حاجه ان انا احطها تكون في الفريم ده، فانا رفعتها هنا علشان تبقى ظاهره معايا. فنخلي بالنا لما الحاجه ما تبقاش ظاهره نبص على اللايرز بتاعتنا لانها اكيد مش هتكون موجوده في الفريم بتاعنا الصح، بالذات لو انتوا بقى تشتغلوا على اكتر من فريم، مثلا تطبيق كبير فهيبقى فيه اكتر من فريم، فممكن ان انتوا تتلخبطوا ما بين الفريمز. عشان كده دايما لما تيجوا تشتغلوا على اكتر من فريم حاولوا ان انتوا تسموا الفريمز بتاعتكم، تقفوا عند الفريم ده وتسموه مثلا ده فريم مثلا الهوم بيج، ده فريم كذا. طبعا دلوقتي مش مسمياها لان احنا شغالين على هي الشاشه دي بس، انما لما نشتغل مع بعض ان شاء الله في الفيديوهات الجايه ونعمل تصميمات كامله لتطبيق مثلا كامل او لموقع كامل او كده، هتلاقوني بغير الاسم بتاع كل فريم وبكتب فيه مثلا الفريم ده بتاع كذا، الفريم ده بتاع كذا، عشان لما يكون في اكتر من فريم هنا تقدروا ان انتوا تظبطوا اللايرز بتاعتكم وما تتلخبطوش ما بين كل فريم والتاني. كمان ممكن يحصل زي اللي حصل دلوقتي، الايكون اللي احنا استخدمناها ممكن تبقى موجوده مثلا في فريم تاني انا محتاجاها في الفريم ده، فطبعا هنا كانت قدامي على طول لان انا عندي فريم واحد، انما في اكتر من فريم هتبقوا محتارين هو في انهي فريم بالظبط اللي انا محتاجاه. فباختصار يعني الافضل ان احنا نسمي كل فريم بالاسم بتاعه علشان ما نلخبطش الدنيا. انا محتاجه اخفف اللون ده شويه فنرجع نخففه. بعد كده هكتب هنا سيرش وبرضو هخفف اللون بتاعه. بالنسبه للصوره اللي هنحطها هنا ففي مثلا من اشهر الحاجات اللي احنا بنستخدمها هنا على فيجما هي انسبلاش، بلوجن اسمها انسبلاش، تبحثوا بس عليها كده. وانسبلاش دي بتلاقوا فيها صور كتير مختلفه عن حاجات كتير جدا. محتاجين ان احنا نصغر دي شويه. بعد كده في كذا حاجه هنلاحظها قبل ما نكمل الجزء اللي تحت. اول حاجه ان احنا عايزين نصغر شويه الجزء بتاع السيرش ده، نقلل الارتفاع بتاعه شويه. بعد كده محتاجه ان انا اغير الحجم بتاع الكلمه دي شويه، هخليه اكبر من اللي فوق، يعني مثلا هخليه على 20. ومن الحاجات اللي انتوا هتلاحظوها هنا هي النقط اللي موجوده هنا كده، لو مثلا بتستخدموا كانفا مثلا هتلاقوا فيها اشكال زي كده بتيجي، ممكن تحملوها وبعدين تستخدموها على طول، او ممكن انتوا تعملوها من هنا على طول كده من على فيجما. هنجيب الدايره عادي ونعمل دايره كده بالحجم اللي احنا عايزينه، ممكن نصغرها كمان من هنا شويه نخليها مثلا 10 في 10. بعد كده هنغير اللون بتاعها. بعد كده هبدأ ان انا اعمل منه اكتر من نسخة، ممكن اضغط كنترول دي فتعمل منه نسخة كمان. طبعا انا قلت لكم ممكن نعمل النسخ باكتر من طريقة، لكن الطريقة دي بتحطهم لنا في شكل متساوي زي ما انتم شايفين كده. بعد كده ممكن اخدهم كلهم الصف ده كوبي واحطه جنبه كده. بعد كده انا محتاجه ان انا احدد الاول كل واحد لوحده، كل صف لوحده من دول هعملهم كنترول جي، هعملهم جروب مع بعضه عشان طبعا يسهل عليا لو انا عايزه احركهم من مكان لمكان، ما اقعدش احدد كل دايره لوحدها، طبعا هتاخد مني وقت كبير جدا. فالاول انا هحددهم كلهم مع بعض، هعمل كل صف لوحده كنترول جي. بعد كده هحددهم بقى كلهم، وانا محتاجه اعرف هل المسافه بينهم كده متساويه، يعني بين كل صف والتاني هل المسافه اللي موجوده هنا متساويه ولا لا. فهعمل ايه، هروح عند الاوبشنز هنا وبعدين هضغط على اخر خيار خالص، هيخليهم لي متساويين. هي ممكن تكون مش واضحه شويه بالنسبه لكم، لكن هنا الدوائر دي موجوده فوق الصوره بتاعتي اللي هنا، انا محتاجاها تكون ورا الصوره. اعمل ايه، هحددهم برده كده كلهم وبعدين هضغط كليك يمين، هلاقي موجود هنا برينج تو فرونت وسنت تو باك. فالخيارين دول هنحتاجهم على طول واحنا بنصمم. الخيار الاول برينج تو فرونت، لو انا عايزه اطلع العنصر اللي انا محدداه دلوقتي عايزه اطلعه قدام عنصر تاني موجود، انما لو عايزه ارجعه لورا فانا محتاجه اضغط على سنت تو باك، فاضغط على سنت تو باك فبكده هي رجعت لورا.
مش عارفه هي واضحه بالنسبه لكم ولا لا، بس هي دلوقتي بقت ورا. هاخد منها نسخه كمان كلهم كده مع بعض واطلعهم شويه فوق كده، وانا ضغط على الشيفت عشان يطلعوا في نفس المستوى. هعملهم كنترول جي دول كلهم مع بعض، وهعمل دول كمان كنترول جي مع بعض. بعد كده هحدد الاتنين وابدا ان انا اغير شويه في الافكتس. هغير الدروب شادو ده وهعمله لاير بلوردي، هلاقيها اتعملت معايا بالشكل ده. ممكن ان انا كمان اغير شويه واخليها اقوى شويه بحيث ان هي تدي معايا الشكل ده. ممكن لو انا عايزاها كمان ما تبقاش ظاهره قوي، هقدر ان انا اغير شويه في الجزء ده. هقدر من هنا ان انا اغير، هي دلوقتي ظاهره بنسبه 100%، واضحه بنسبه 100%. هقدر ان انا كمان اقلل ده، ممكن اخليها 50%. هتلاحظوا ان هي ظهرت بالشكل ده كده، بقت خفيفه قوي وظهورها مش واضح قوي. ممكن اخليها 70% مثلا. ببدا ان انا اجرب لغايه ما اوصل للشكل اللي انا عايزاه. فمثلا انا هخليها على كده. طبعا تقدروا ان انتوا تخلوها بالشكل اللي انتوا حابينه او على حسب التصميم اللي انتوا شغالين عليه. تعالوا ننزل بقى للجزء اللي تحت هنا وهو الكاتيجوري، وتعالوا نعمل الاجزاء دي. هعمل تكست هنا تاني واكتب فيه الكاتيجوري. هلغي البولد دي واخليها على ريجولار عادي. بعد كده تعالوا بقى نعمل الجزء ده. الجزء ده معمول بشكل سهل جدا. هناخد المستطيل بتاعنا نعمل كده الحجم اللي احنا عايزينه. بعد كده هعمل له راوندد كده شويه. محتاجه بقى ان انا اغير اللون بتاعه واحط الايقونه اللي موجوده هنا واكتب تكست، وكمان اعمل علامه الزائد اللي تحت. لو انتم ملاحظين هنا هو مش معمول اللون سوليد، هو فيه هنا جزء هنا كده متغير، معمول افتح شويه او مدي اضاءه للجزء ده. فنقدر نعمل الجزء ده ازاي؟ ممكن ان احنا نروح عند السوليد هنا ونغيره. ممكن نعمله لينير، ممكن نعمله كمان راديال او انجلر، ممكن نغير كذا حاجه فيه. لو احنا هنعمله لينير فانا هحط الجزء ده هنا واسحب الجزء ده فوق كده، واجي عند الجزء ده هخليه عادي خالص 100%، لكن هبدا ان انا افتحه شويه وابدا ان انا اسحب الجزء ده واغمقه شويه من هنا كده. وبالتالي هبقى عملت الجزء ده فيه اضاءه شويه من هنا. فتقدروا ان انتوا تعملوه سوليد، ممكن تعملوه تغيروا تعملوه لينير، ممكن كمان تغيروا في اللون مش بس اللينير، ممكن كمان تجربوا الراديال مثلا وتظبطوه بنفس الطريقه عادي جدا. هتغيروا دي هتسحبوها كده وتظبطوها بالشكل ده. فاكتر من حاجه ممكن تستخدموها وتطلعوا الشكل كويس. احنا محتاجين منه اكتر من نسخه وكلهم بالوان مختلفه زي ما انتم شايفين كده. بس الاول هكتب التكست عشان ده هيسهل عليا. فهكتب الاول التكست اللي انا عايزاه عشان اخد المستطيل كله كوبي بيست وابدا ان انا اغير حاجات بسيطه فيه. هصغر التكست شويه، هخليه على 18 وهاخد منه كوبي بيست كده واكتب تحت الفايف تاسك اللي مكتوبه. لكن محتاجه ان هي تكون اصغر شويه فهعملها على 16. وكمان ممكن اخلي اللون بتاعها اخف شويه فنغير كده الشفافيه بتاعته. ومحتاجين ان احنا نعمل هنا الدايره الصغيره دي، فهنعمل كده دايره بسيطه. هصغرها برضو من هنا شويه، هخليها مثلا 6 في 6. بعد كده محتاجه 2 ايكون هنا، محتاجه الايكون اللي هي دي ومحتاجه كمان الزائد اللي موجوده هنا. فاروح برضو للايكونيفاي. طبعا انتوا قدامكم اكتر من طريقه ان انتوا تختاروا بيها البلوجنز بتاعتكم. ممكن تبحثوا من الريسورسز هنا على طول، تضغطوا عليها وتبحثوا عن البلوجن اللي انتوا عايزينها، او ممكن انتوا تضغطوا كليك يمين وتضغطوا هنا على البلوجنز بتاعتكم. هتشوفوا اخر بلوجنز انتوا استخدمتوها هتلاقوها موجوده هنا، تقدروا ان انتوا تستخدموها على طول. فهنبحث هنا بقى عن الايكونز اللي احنا محتاجينها. كده دلوقتي انا عندي الايقونات كلها اللي انا هستخدمها. فهاخد الايقونه دي واحطها هنا. ممكن نكبرها شويه. طبعا قبل ما اكبرها ضغطت على كيف الكيبورد زي ما انتم شايفين كده علشان تكبر معايا الايقونه بشكل مظبوط. بعد كده هغير اللون بتاعها. هعمل دي شويه بولد مثلا، مش لازم بولد او ممكن اعمل سيمي بولد، اخليها كده كويسه. بعد كده نحط علامه الزائد بقى اللي احنا جبناها. وبكده احنا عملنا اول شكل موجود. ممكن بقى ناخد كوبي ونعمل الشكلين اللي باقيين، او ممكن نعمل كمان اكتر من شكلين علشان نعمل السكرول مثلا. طبعا زي ما انتم شايفين الجزء ده ابتدى ان هو يختفي كده جوه الفريم بتاعي وقف لغايه هنا. طيب ازاي ان انا اظهر الجزء اللي انا شغاله عليه ده؟ انا عايزه اظهره بره عشان اكمل عليه شغل.
او عشان اعمل الفريم بتاعي زي ما احنا عايزين نعمل الفريمز بتاعتنا كده. فايه المفروض ان انا اعمله؟ اول حاجه هضغط هنا على الفريم بتاعي، هيظهر معايا الكليب كونتنت ده، هضغط عليها كده فهيظهر معايا كل حاجه. فلو انا عايزه اظهر الكونتنت اللي موجود جوه الفريم بتاعي فهضغط عليه واضغط على كليب كونتنت هنا، فهي دلوقتي مش متفعله. لو انا ضغطت عليها تاني هتبدا كل حاجه خارج الفريم تدخل تاني جواه بالشكل ده. لو انا هعمل دلوقتي عايزه اعمل سكرول لحاجات معينه مثلا هتكون موجوده هنا، فمحتاجه ان انا اعمل كليب كونتنت ده كده، الغي التفعيل بتاعه بحيث ان انا اشوف الحاجات كلها اللي انا هعمل لها سكرول. هاخد دي تاني كده وابدا ان انا اعمل منها اكتر من نسخه تانية. لكن نخلي بالنا كده الاشكال دي مش موجوده جوه الفريم. تعالوا كده نعمل الاول مثلا كل شكل من دول جروب مع بعض عشان يبقى الموضوع سهل علينا ان احنا نتحكم فيهم. بعد كده هحدد الجروب ده والجروب ده اللي موجودين، هلاقيهم موجودين هنا في اللاير اهو، جروب 17 وجروب 18. لكن الفريم بتاعي اهو زي ما احنا شايفين كده، انا محتاجه بقى ان دول يكونوا موجودين جوه الفريم بتاعي. فهضغط عليهم الاثنين كده، هضغط شيفت طبعا عشان احدد الاثنين من هنا، وبعد كده هسحبهم جوه الفريم هنا كده. هما موجودين جوه الفريم. ازاي ممكن اعرف هما جوه الفريم ولا لا اصلا، او انا عرفت منين؟ لو انا ضغطت كنترول زد وطلعتهم تاني بره الفريم، اول حاجه هنلاحظها لو انا ضغطت هنا على الفريم ده وعملت كليب كونتنت تاني هلاقي دول دخلوا، لكن ده ما دخلش جواهم، دول موجودين بره زي ما هم. لكن لو انا دلوقتي، تعالوا نلغي تاني الكليب كونتنت ده، وبعدين هاخد تاني الجروب ده والجروب ده وادخلهم جوه. بعد كده اروح عند الفريم واعمل كليب كونتنت تاني، كلهم هيخشوا كده، معناه ان الحاجات دي موجوده جوه الفريم بتاعي. تعالوا نلغيها تاني، وكده احنا عندنا الاشكال. هظبط شويه المسافات بينهم فهحددهم كده كلهم. بعد كده هروح هنا واختار اخر خيار تاني عشان اتاكد ان المسافات بينهم متساويه، اللي هي 14 بين كل واحده والتانيه زي ما انتم شايفين كده. تعالوا بقى نبدا ان احنا نغير الالوان الاول. ما ينفعش ان انا احدد الجروب كله على بعضه وعاوزه اغير الالوان بتاعته، لاني الاقي اكتر من لون موجود زي ما انتم شايفين كده. طبعا الجروب ده فيه الوان بسيطه، يعني فيه الوان قليله، فاقدر ان انا اوصل للون بتاعي اللي هو بتاع المستطيل من هنا. لكن لو مثلا حاجه فيها الوان كتير فهحتاج ان انا احدد المستطيل نفسه اللي انا هشتغل عليه، فاضغط مرتين كده لغايه ما المستطيل نفسه يتحدد معايا. هلاقي اللون بس المستطيل هو اللي موجود. كمان هلاقي هنا اللايرز بتاعتي المستطيل بس هو اللي متحدد عليه، مش الجروب كله على بعض. تعالوا بقى نروح للالوان بتاعتنا كده ونبدا ان احنا نغيرها. هغير اللون ده واعمله في الازرق كده، واغير اللون ده برضو هعمله في الازرق برضو، لكن هبدا ان انا افتحه شويه. ممكن امسح ده واخد مثلا كوبي بيست من ده تاني بحيث ان احنا نكون غيرنا. بصوا لما طلعت ده كده طلع بره الفريم برضو، فهرجع ان انا ادخل الجروب ده تاني جوه الفريم بتاعي واظبط المسافات بينهم 14. بعد كده بقى ممكن ان انا ابدا اغير الاشكال اللي موجوده هنا، مش نفس الايقونات اللي هم مستخدمينها، لكن ممكن ان انا دلوقتي استخدم اي ايقونات تانية. وبرضو تقدروا ان انتوا تستخدموا اي ايقونات تانية انتوا حابين شكلها، مش لازم نفس الايقونات بالظبط. ممكن كمان اغير اللون بتاع الدايره دي، اخليه افتح شويه بالنسبه للون الاصفر علشان يبان معايا، وهنخليهم كده موجودين بالشكل ده ونكمل الديزاين بتاعنا وبعدين نرجع نعمل السكرول. تعالوا نعمل بقى الجزء اللي تحت ده. الجزء الابيض اللي احنا شايفينه ده معمول بالمستطيل، لكن مثلا تعالوا كده نعمل المستطيل، نغير اللون بتاعه ابيض كده. زي ما انتم شايفين المستطيل ده معمول راوندد من هنا ومن هنا، هو مش معمول راوندد من تحت، يعني زي ما انتم شايفين كده ده مش معمول راوندد، ده الفريم كله مع بعضه معمول راوندد من هنا علشان بس العرض بتاعه احنا عارضين الشغل اللي احنا عاملينه فعامله كله راوندد كده. انما لو انا عايزه اعمل المستطيل راوندد فانا قدامي ان انا اسحب من هنا كده واعمله راوندد بالشكل ده زي ما انا عايزه بالظبط. ممكن كمان ان انا اغير الراوندد من هنا. بعد كده اقدر ان انا اسحب كده جزء شويه تحت. لو عملت كليب كونتنت، يعني لو طلعت تاني هنا وعملت كده على ده وعملت كليب كونتنت، فهتلاقوا اللي موجود هنا اختفى، بقى موجود جوه دلوقتي، وكمان الجزء ده اختفى. خلوني اغمق معاكم الباك جراوند اللي بره. انا لو عايزه اغمق الباك جراوند اللي بره دي او عايزه اغير اللون بتاعها عامه بضغط عليها، ما بحددش اي فريم تاني، بضغط بره بس كده، وبعد كده بقدر ان انا احدد هنا الباك جراوند واغير الالوان زي ما انا عايزه. فاعمله غامق شويه عشان بس يبان معانا الجزء ده. طبعا زي ما انتم شايفين كده لما نعمل كليب كونتنت فده مش هيبان، ده شكل الموبايل كده اللي هيبقى موجود، فالجزء ده مش هيبان. لكن مش دي افضل حاجه ان احنا نعمل ده كله كده راوندد، علشان بس انا محتاجه الجزئين اللي فوق هما اللي راوندد بس. فتعالوا ان احنا نلغي تاني كده، نعمل كليب كونتنت تاني ونظهر الحاجه،
وبالنسبه لدي انا هرفعها تاني، انا عايزاها بالظبط موجوده على قد الشاشه بتاعه الموبايل. طيب ازاي بقى اخلي دي راوندد ودي راوندد بس دول لا؟ هروح للجزء اللي احنا بنعمل منه الحروف اللي هي راوندد دي، وبعدين هضغط على الجزء اللي جنبه اللي هو independent corners ده، هضغط عليه هلاقي فيه اكتر من كورنر موجودين بتوع المستطيل. طبعا كل واحد فيهم بيتحدد اول ما بتضغطوا عليه عشان تغيروا فيه، بتلاقوا الرسمه دي بتتغير معاكم على حسب انهي زاويه اللي انتوا هتشتغلوا عليها دلوقتي. يعني مثلا انا شغاله عند الزاويه دي اهي اللي انا محدداها دلوقتي، ممكن اغير دي هيظهر معايا الزاويه التانية وهكذا. فاقدر ان انا اغير من هنا الزاويه اللي انا عايزاها. يعني مثلا انا محتاجه الزاويه دي تبقى 0 ومحتاجه كمان الزاويه دي تبقى 0، كده بقى عندي دي 0 ودي 0 ودول زي ما انتوا شايفين كده راوندد زي ما هم. هقدر كمان ان انا اغيرهم بطريقه تانية. انا لو ضغطت هنا هلاقي بعد ما انا فعلت الجزء ده اللي هو الاندبندنت كورنرز ده، هلاقي ان كل واحده من دول ظهر فيها نقطه صغيره كده، والنقطه دي انا بقدر اتحكم في كل كورنر هنا لوحده. هقدر اتحكم في الكورنر ده واتحكم في الكورنر ده، كل كورنر لوحده ومش بيأثر على الكورنر التاني، على عكس قبل ما نفعلها. فتعالوا نرجع تاني كده كنترول زد. لو انا عندي نفس المستطيل ده ناخد منه كوبي كده، لو انا عندي نفس المستطيل ده بس انا مش مفعله دي، فهنلاحظ هنا لما اجي احرك اي كورنر من دول كلهم هيتحركوا معايا، انا مش بتحكم في واحده بس. على عكس دي لو ضغطت عليها هلاقيها بتحكم في كل واحد لوحده، فده الفرق بينهم هما الاتنين. تعالوا نكمل بقى شغل في الجزء ده. اول حاجه تعالوا نكتب التودay's تاسك اللي مكتوبه هنا. بعد كده نغير الريجولار ده وهخليها بولد مثلا، وكمان هكبر التكست مش هخليه 16 هخليه 20، واخد بالي ان انا عملته على نفس الصف زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هبدأ ان انا اعمل بقى المربعات اللي موجودة هنا دي. بعد كده هغير لونه بنفس الشكل اللي احنا كنا عاملينه، ممكن احنا نعمله لينير برضو بحيث ان هو اعمل فيه الاضاءة الجانبية اللي احنا عايزينها دي. هاخد اي ايقونة بقى من اللي احنا استخدمناها مش مشكلة واحطها هنا. زي ما انتوا شايفين الايقونه اللي انا استخدمتها، الايقونه موجوده دلوقتي برضو مش ظاهره، موجوده ورا المستطيل بتاعي، انا عايزاها تبقى ظاهره. فهحدد الايقونه بتاعتي اللي هي موجوده هنا وابدا ان انا ارفعها فوق الطبقات كلها، او ممكن ان انا بس احطها كده على كلمه ايفون 14 بلس كده هي هتترفع لوحديها فوق خالص. لو مش ظاهره معايا احسن حاجه ممكن ان انا اغمق شويه الالوان بتاعه المستطيل اللي انا مستخدماه، او ممكن ان انا اضغط عليها كده واروح اعمل لها شادو. بس نخلي بالنا من حاجه لما اجي اعمل افكت على اي ايقونه. تعالوا نكبر شويه بس عندي الايقونه هنا، لو انا ضغطت عليها زي ما انتم شايفين كده انا محدده الايقونه بس محدده الفريم بتاعها كله. فلو انا جيت عملت هنا افكت انتوا مش هتلاحظوا ان في حاجه اتعملت، بس الافكت ده لو جيت وريته لكم هتلاقوه بصوا ظاهر من ورا الفريم نفسه زي ما انتم شايفين كده، وانا مش محتاجه كده. فهرجع تاني امسحه واضغط مرتين على الايقونه نفسها عشان احدد الايقونه نفسها. بعد كده هبدا ان انا اظبط الشادو بتاعي زي ما انا عايزه. ممكن كمان ان انا ازود ال25 مثلا دي شويه كده بحيث ان هي تعمل لها شادو اسود شويه فيبقى ظاهر اكتر الايقونه بتاعتي عن الاول. او ممكن برضو لو انتم مش عايزين تعملوا كده ممكن ان انتوا على طول تغيروا بس في الالوان في الاضاءه بتاعه اللون اللي احنا مستخدمينها هنا، تخلوه اغمق شويه بحيث ان اللون بتاعنا يبان بشكل افضل. بعد كده ابدا ان انا اكتب التكست برضو اللي جنبه. اهم حاجه وانتوا بتصمموا ما تخلوش التكست اللي فوق ده قد التكست اللي تحت، ده عنوان اساسي لكل اللي هيبقى موجود هنا، فدايما لازم يبقى اكبر، لازم يبقى فيه تسلسل كده موجود. التكست اللي فوق ده لازم يبقى اكبر من اللي تحته. لكن لو انا مثلا زي هنا هستخدم تكست تاني الواير فريمنج ده هلاقيه مكتوب بنفس السكتشنج المكتوبه هنا لان دول عناصر شبه بعض. لكن زي ما انتم شايفين هنا التودay's تاسك المكتوبه هنا دي دلوقتي العنوان لده كله، فبالتالي لازم تبقى هي اكبر واحده فيهم وبعد كده هيبقوا اقل. اتمنى يكون الموضوع واضح بالنسبه لكم. هغير الريجولار تاني واخليها ميديوم شويه. بعد كده اخر حاجه هعمل المربع اللي موجود هنا. لكن برضو اهم حاجه ما ننساش ان المربع ده لازم تكون المسافه اللي سايبها من هنا 57 برضو، فلو ضغطت هنا انا محتاجه ان هو يكون 57 مش مظبوط كده، هخليه على 57 زي الباقي بالظبط. هعمل اللون بتاعه اخضر بسيط قوي، شايفين الاخضر اللي انا مستخدماه ده بس هعمله خفيف قوي. بعد كده هعمل له ستروك، والستروك ده هعمله بالاخضر عادي او ممكن اقلل كمان الشفافيه بتاعته شويه عن كده. بعد كده هكتب جواه التكست اللي انا عايزاه، وبرضو هرفع اللاير بتاعتي فوق كده عشان يبقى ظاهر. بعد كده هختار كل الحاجات دي مع بعض واعملهم كلهم جروب مع بعض كده، واخدهم بقى كوبي بيست اكتر من واحده زي ما انا عايزه.
طبعا احنا برضو هنستخدم هنا اكتر من 3 بحيث ان انا اقدر اعمل السكرول اللي احنا هنشرحه النهارده. اخر واحده طبعا ما ظبطتش برضو، خرجت بره الفريم بتاعي، فهدخلها. بعد كده بقى هنبدا ان احنا نغير شويه في الاشكال اللي احنا عملناها دي، او نغير في الالوان بتاعتها، كمان نغير في الايقونات اللي موجوده. مش هنغيرهم كلهم، هنعمل زي ما عملنا فوق كده، لكن هنغير شويه حاجات فيهم بس. فيلا بينا. بعد كده تعالوا بقى نيجي للخطوه اللي بعدها. احنا كده فاضل لنا من هنا حاجتين بس، فاضل ان احنا نعمل الزرار اللي على جنب ده، كمان نعمل الجزء اللي تحت ده. فممكن نعمله كمان وممكن ما نعملوش على حسب الشكل بتاع الديزاين اللي انتوا حابينه. بالنسبه للديزاين اللي احنا عملناه هنا فاحنا مش هنحتاج الجزء ده، لان احنا دلوقتي هنعمله سكرول. فالجزء اللي تحت ده بالنسبه لي مش هيفيدني بحاجه في الديزاين اللي انا هعمله، فانا مش هعمل الجزء ده. فاحنا دلوقتي محتاجين بس الزرار ده، هنعمله دلوقتي باكتر من طريقه. لكن الاول تعالوا نظبط الدنيا دي كده علشان ندخل كل الحاجات دي مكانها تاني. هبدا ان انا بقى اعمل السكرول بتاعهم. قبل ما ادخلهم، ازاي اعمل السكرول بتاعهم؟ اول حاجه هحدد كل الجروبز اللي انا كنت عاملاها كده، بعدين هضغط كليك يمين عليهم وهنزل للخيار اللي اسمه فريم سيلكشن، هضغط عليه. هيتعملوا كلهم كده فريم مع بعض، حتى هلاقيهم هنا اتعملوا في اللايرز بتاعتي على اسم فريم 1 زي ما انتم شايفين كده. ممكن نغير اصلا الاسم هنا ونكتب ان ده الفريم بتاع الكاتيجوري مثلا، علشان ما اتلخبطش بينه وبين اي فريم تاني هعمله زي الفريم اللي تحت ده. كده انا عملت الفريم ده. تاني خطوه هعملها، هضغط هنا كده وابدا ان انا اسحب الفريم بتاعي. لكن هنلاحظ حاجه كويس ان هي اتعملت دلوقتي. ساعات لما تيجوا تعملوا الفريم بتاعكم كده هتلاقوه اتعمل عادي والخط ده اتسحب معاكم بالشكل ده، مش هتلاقوا اي حاجه اتحركت من مكانها. لكن لو تلاحظوا دلوقتي هتلاقوا في اكتر من حاجه اتحركت من مكانها، زي الايقونات دي كده اتحركت من هنا ومن هنا، علامه الزائد اللي موجوده. فالدنيا اتلخبطت شويه. فتعالوا نرجعها تاني زي ما كانت. ممكن نرجعها بنفسنا او ممكن نضغط كنترول زد تاني ترجع مكانها. هنا كمان احنا نسينا نحط علامه زائد، فابقوا زودوها مفيش مشكله. تعالوا نرجع تاني بقى للايقونات اللي هي اتسحبت معايا دي، ونضغط عليها كده مرتين. لما احددها هنا هتظهر معايا الخيارات اللي احنا شايفينها على جنب دي، اللي هي بتاعه الفيل واللاير بتاعتها وكل الحاجات دي. فنروح للخيار ده وهبدا ان انا احدد الاتنين دول اللي هي التوب والليفت، بحيث ان انا لما اجي اسحب الفريم بتاعي تفضل الايقونه دي مكانها من ناحيه التوب ومن ناحيه الليفت، ما تتحركش خالص من مكانها. لو ضغطنا على اي ايقونه تانية من اللي هم ما اتسحبوش هنلاقيها معموله فعلا التوب والليفت زي ما انتم شايفين كده. لكن الايقونات اللي اتسحبت معايا هتلاقوها مش معموله، عشان كده برجع واحددها تاني.
بعد لما حددتهم تاني كده خلاص وعدلت كل واحدة فيهم، لما اجي اسحب الفريم بتاعي كده تاني كل حاجة هتبقى زي ما هي، مفيش حاجة هتتحرك من مكانها. فنخلي بالنا واحنا بنعمل اي فريم من النقطة دي، ممكن يكون كل حاجة في مكانها عادي ومش هيحصل لها اي مشكلة، ممكن يكون كل حاجة متحددة زي باقي الايقونات والكلام اللي كان موجود، لكن ساعات الايقونات ما بتبقاش متحددة زي ما شفنا ومحتاجين ان احنا نحددها بنفسنا، فنخلي بالنا من الموضوع ده. انا ليه سحبت الفريم بتاعي لغاية هنا؟ انا بسحب الفريم لغاية الجزء اللي انا عايزة السكرول يحصل فيه. لما اكون ماسكة الموبايل بتاعي فانا هعمل سكرول المفروض يبقى اخره الموبايل نفسه من هنا، الحد بتاع الموبايل ده، فانا مش عايزاه يطلع براه، فهعمله لغايه هنا بس. بعد ما اخلص بقى الفريم بتاعي خلاص كده، هروح على الكليب كونتنت اللي كانت موجوده هنا واضغط عليها. الكليب كونتنت هنا كده انا دخلت كل حاجه جوه الفريم، لكن دي خاصه بالفريم نفسه، دي مش خاصه بالفريم اللي هو بتاع الموبايل، ده خاصه بالفريم بتاع الكاتيجوري اللي احنا عملناه. لكن عشان اعمل السكرول اللي احنا عايزين نعمله لازم اضغط برده على الكليب كونتنت الخاص الاول بالكاتيجوري، وبعد كده احدد الكليب كونتنت الخاص بالايفون نفسه او بالتليفون بتاعي نفسه بعد ما اخلص التصميم بتاعي كله. الخطوه اللي بعد كده هروح بقى للبروتوتايب، هلاقي موجود هنا ديزاين وجنبه بروتوتايب، هضغط على البروتوتايب. بعد كده هلاقي كلمه نو سكرولنج هنا، هضغط عليها واختار اول اختيار. بعد كده هرجع تاني للديزاين بتاعي. بعد ما عملته بقى ممكن اضغط على الشاشه بتاعتي كده، وبعدين هضغط على بريزنت هنا علشان اشوف شكله على الموبايل، اشوف السكرولنج بتاعي اشتغل ولا لا قبل ما اكمل الديزاين بتاعي. انا اول ما فتحته كده زي ما انتم شايفين جه معايا الشاشه كبيره بالشكل ده، فلو عايزين نرجع الشاشه لحجمها الطبيعي واشوف شكل الشاشه كلها او شكل شاشه الموبايل كلها، هضغط على زد في الكيبورد، هتظهر معايا حجم الشاشه بالشكل ده. بس جايلي الشاشه دلوقتي من غير شكل الموبايل. لو انا عايزاها على شكل الموبايل هنرجع تاني واضغط على الشاشه اللي انا عايزاها دي، بعدين هروح على البروتوتايب، هنزل هنا على البروتوتايب سيتنجز، هضغط عليها، هلاقي فيه الديفايس هنا، فهضغط على النون وابدا ان انا احدد انهي موبايل اللي انا اشتغلت عليه. انا اشتغلت على الايفون 14 بلس فهختاره من هنا. لازم طبعا نختار اللي احنا اشتغلنا عليه علشان يظبط معانا بالظبط. هرجع تاني للديزاين بتاعي ونروح هنا، هلاقي شكله كده في الموبايل زي ما احنا شايفين. لو نزلنا هنا بقى للجزء بتاع الكاتيجوري كده وابدا ان انا احركه، في سكرولنج زي ما احنا شايفين، لكن في ايقونات زي ما انتم شايفين كده واقفين مكانهم ما اتحركوش. فهنرجع تاني للديزاين بتاعنا ونشوف المشكله كانت فين. دي طبعا مشاكل ممكن تقابل اي حد فيكم وانتم شغالين. لو لاحظنا نلاحظ ان الايقونه دي لما ضغطت عليها لقيتها موجوده بره الفريم بتاعي اللي هو بتاع الكاتيجوري، كمان هلاقي الايقونه التانية برضو بره الفريم بتاعي. فهضغط على الاتنين كده وبعدين هسحبهم من بره هنا وادخلهم جوه الكاتيجوري بتاعتي بالشكل ده. بعد كده نروح نجرب بقى تاني، هنلاقيها اتحركت معانا زي ما انتم شايفين كده. فدايما وانتوا بتعملوا الديزاين تخلي بالكم من الحاجات دي، لما حاجه من دي ما تشتغلش معاكم زي كده او زي ما جينا نعمل الفريم هتلاقوا دايما عيب صغير جدا هو اللي اثر معاكم، فترجعوا بس تراجعوا عليه بشكل سريع هتلاقوا المشكله فين. طبعا لو حابين ممكن ان احنا نقرب شويه الديزاين من هنا، نقرب الديزاين كله للجنب ده شويه، ما نخليش المسافه كبيره بالشكل ده. بعد ما جربنا مثلا دلوقتي على التليفون لاحظنا ان المسافه كبيره شويه، ممكن ان احنا نصغر المسافه اللي موجوده هنا شويه، نخليها مثلا في ال30. هي دلوقتي المسافه من هنا ومن هنا 57، لكن ممكن اخليها حاجه و30 مثلا او اقل من كده على حسب، لكن ما اقللهاش قوي زي ما قلنا علشان ما تبقاش لازقه قوي في الشاشه بتاعتنا. تعالوا نجرب بشكل سريع ان احنا نقرب شويه الحاجات دي ونخلي المسافه دي اقل شويه. كده احنا ظبطنا المسافات بتاعتنا شويه في الموبايل، كده بقى شكلها احسن من الاول. فطبعا دي ميزه برضو ان انتوا تشوفوا بعد ما تخلصوا الديزاين بتاعكم تشوفوا الشكل اخباره ايه، هل مثلا المسافات شكلها كويس على الموبايل، هيبقى شكلها كويس لما استخدمه كتطبيق على الموبايل. ممكن زي ما قلت لكم كمان تستخدموا تطبيق فيجما وتشوفوا من عليه شكل التصميم على الموبايل، بيكون شكله باين اكتر طبعا اكنكم مستخدمين التطبيق في الحقيقه. فممكن تجربوا كده باكتر من شكل وبعدين تعدلوا التصميم زي ما انتوا عايزين. ممكن بقى بعد ما تخلصوا الصفحه الاولى وعرفتوا المقاسات ممكن تعملوا الخطوه اللي انا هقول لكم عليها دي علشان تشتغلوا على نفس المقاسات في بقيه الصفحات
الصفحات اللي انتوا شغالين فيها كلها. زي ما قلت لكم لما نشتغل على تطبيق مثلا بنحتاج ان احنا نعمل كل الصفحات بتاعه التطبيق بنفس المقاسات، سواء من اليمين والشمال او من فوق ومن تحت، لازم نشتغل بنفس المقاسات في كل صفحات التطبيق. فتعالوا اقول لكم على حاجه لازم تعملوها لما تيجوا تشتغلوا على تطبيق فيه اكتر من صفحه، او حتى لو هتشتغلوا عليه صفحه واحده. يعني انا الصفحه دي اشتغلت عليها على طول من غير ما نعمل الحاجه اللي انا هعملها معاكم دلوقتي، لكن ممكن تعملوها من اول صفحه وتشتغلوا عليها كل الصفحات بالشكل ده. هضغط هنا على الفريم تاني. قبل بقى ما ابتدي اي تصميم خالص هنا في الموبايل هروح عند الجريد اللي موجود هنا، اللي هي جريد ده، هضغط عليه هيظهر معايا الجريد اللي انتوا شايفينه ده. هضغط على النقط اللي موجوده هنا دي وابدا ان انا اظبط شويه فيه. بالنسبه لهنا ممكن ان انتوا تختاروا اكتر من حاجه، ممكن تختاروها جريد عادي زي اللي انتوا شايفينها دي كده، او ممكن تعملوها نظام اعمده او نظام صفوف. فمثلا لو انا عملت نظام الاعمده دي تقدروا ان انتوا تظبطوا فيها، فممكن ان انتوا تغيروا عدد الاعمده، ممكن ان انتوا تغيروا اللون تخلوه مثلا اخف شويه عشان ما يضايقكوش طول ما انتوا بتصمموا، تخلوه لون تاني زي ما انتوا عايزين. كمان هنا ممكن تغيروا في التايب بتاعه، تخلوه ستريتش زي ما هو معمول كده، يعني جايب الصفحه كلها. ممكن تخلوه ناحيه اليمين بس، ناحيه الشمال بس، ممكن تخلوه في السنتر زي ما انتوا شايفين كده. كمان ممكن تغيروا في المارجن هنا، تعملوه مثلا 10 20 50، وده اللي هو المسافه اللي بتسيبوها من اليمين ومن الشمال. فدي مثلا من اهم الحاجات زي ما قلت لكم، ان انتوا هتسيبوا قد ايه من هنا ومن هنا. يعني مثلا انا سبت دلوقتي 50، قريبه من المسافه اللي احنا كنا سايبينها في البدايه. ممكن تسيبوا زي ما احنا سيبنا كده 30 او حاجه و30. واخر حاجه ممكن نعملها هي ان احنا نغير هنا المسافه ما بين الاعمده اللي احنا عاملينها. هي معموله دلوقتي على 20 واعتقد 20 بتبقى مناسبه، لكن ممكن ان انتوا تقللوها او تكتروها زي ما انتوا حابين بالشكل ده. بعد كده بعد ما خلصنا تبداوا ان انتوا بقى تصمموا التصميم بتاعكم. يعني مثلا لما اجي اخد هنا التكست اللي انا كنت هكتبه، فهبدا ان انا اظبط التكست كده. خلوني بس اغير الاول اللون بتاعه. هبدا ان انا اظبط التكست. اول ما اجي عند المسافه اللي انا عايزاها هلاقي الخط الاحمر ده ظهر، اللي هو عند العمود. زي ما انا سايبه كده المسافه من هنا 30، فهلاقي الخط الاحمر ده ظهر معايا عشان ياكد لي ان انا واقفه دلوقتي بالظبط عند المسافه 30. لو دوست الت كده هلاقيني واقفه فعلا عند المسافه 30. شوفوا الافضل بالنسبه لكم تشتغلوا عليه ايه واشتغلوا عليه. طبعا الجريد تقدروا ان انتوا تكبروه برضو، تعملوه مثلا على 50 كده زي ما انتوا شايفين. كمان تزودوا شويه اللون، يعني تشتغلوا بالحاجه اللي انتوا عايزينها. دي كده اتعملت على 30 زي ما احنا كنا شغالين، فتشوفوا الافضل بالنسبه لكم سواء صفوف او اعمده او ايا يكن. بعد بقى ما تخلصوا مثلا وعايزين تشوفوا الشكل، تقدروا ان انتوا بدل ما تمسحوا خالص الجريد ده هتروحوا كده وتعملوا على العين، فيظهر معاكم الصفحه بتاعتكم من غير الجريد اللي احنا كنا حاطينه. لكن الميزه هنا ان انتوا لما تعملوا اكتر من نسخه وتبتدوا تشتغلوا عليها هيبقى سهل عليكم ان انتوا تمشوا كل الصفح بنفس النظام وبنفس المقاسات من غير ما حاجه تتلخبط منكم او مسافه تبقى اكبر من مسافه وهكذا. تعالوا نمسح الفريم ده تاني ونرجع للصفحه اللي احنا كنا فيها. هناخد الجروب دي كلها مع بعض. مش هاخد تودay's تاسك، انا مش عايزه تودay's تاسك تتحرك معايا، انا عايزه الجزء ده بس اللي يتحرك. بس خلي بالكم ان احنا هنا وانا بعمل سيلكت ده كله انا عملت كمان سيلكت للجزء اللي هو اللي بره الابيض ده. فهضغط على شيفت وبعدين هضغط على الجزء الابيض اللي انا مش عايزاه، وكده هيتحدد معايا دول بس. بعد كده هعمل نفس الخطوه بتاعه الفريم سيلكشن. هضغط كليك يمين، بعدين هضغط على فريم سيلكشن، وبعد كده هرفع الفريم بتاعي شويه لغايه هنا كده، اللي هو اخر الصفحه بتاعتي. طبعا لو رفعتوه لغايه هنا يبقى ده الجزء اللي هيتعمل فيه سكرول بس، لو رفعتوه لغايه هنا يبقى هو ده بس الجزء اللي هيتعمل فيه سكرول. فانتوا بتعملوا لغايه الجزء اللي انتوا عايزينه، وانا عايزاه يبقى لغايه نهايه الشاشه بالشكل ده. بعد كده هروح اعمل كليب كونتنتلي، هتلاقوا الجزء اللي تحت ده اختفى خلاص. لكن برضو هنلاحظ ان الكتاب هنا زي ما هو. تعالوا نرجع تاني الفريم ونرجع هنا للكتاب بتاعنا، هنلاقيه بره الفريم بتاعي اللي هو ده. ممكن برضو اغير اسم الفريم هنا عشان ما اتلخبطش واعمله today's task. بعد كده هروح للكتاب بتاعي هلاقيه بره today's task، فهاخده وادخله جوه هنا. بعدين هرفع تاني كده الفريم بتاعي وهعمل الكليب كونتنت وهتاكد ان كلهم بقى جوه. هلاقي ان الايقونه بتاعت الكتاب والايقونه دي كمان الاتنين بره الفريم بتاع today's task، فهسحب الاتنين كده، اضغط شيفت واختارهم الاتنين من اللايرز هنا واسحبهم في التودay's تاسك. بعد كده هضغط على الفريم بتاعي تاني وهروح عند البروتوتايب، هروح عند السكرولنج هنا وهغير هعملها الفيرتيكال سكرولنج، وبعدين هرجع للديزاين وهروح تاني للصفحه بتاعتي. هلاقي ان الجزء ده ابتدى يتحرك معايا فوق وتحت زي ما انتم شايفين، والجزء ده ابتدى يتحرك معايا بالشكل ده. يبقى انا كده عملت السكرول سواء يمين وشمال او فوق وتحت زي ما انتم شايفين. نرجع بقى تاني للفريم بتاعنا هنا ونضغط على كليب كونتنت، وبكده كل حاجه دخلت جوه الفريم، وبقى عندي الفريم بتاعي بالشكل ده زي ما انتم شايفين. كل حاجه موجوده فيه، ناقص بس حاجه واحده هي الزرار اللي احنا شايفينه هنا. فتعالوا نعمل الزرار ده. هوريكم ازاي ممكن نعمل الزرار بقى اللي احنا هنحطه تحت ده باكتر من شكل زي اللي انتم شايفينهم دول. اول حاجه هنجيب مستطيل عادي
وده اقرب شكل موجود للشكل اللي موجود في الصفحه بتاعتنا اللي احنا بنعملها. في اكتر من طريقه ممكن ان احنا نعمل بيها الشكل ده، لكن تعالوا اقول لكم دلوقتي على طريقه سهله جدا ممكن نوصل بيها لشكل الزرار اللي احنا شايفينه ده. اول حاجه بعد ما عملت كده المستطيل العادي اللي احنا عملناه وعملت لونه سوليد عادي، هبدا ان انا اعمل منه نسخه كمان، فاعمل كنترول سي في كده في نسختين من المستطيل ده فوق بعض كده زي ما احنا شايفين. هبدا ان انا اصغر المستطيل اللي فوق ده شويه لغايه هنا كده مثلا، وانزله تحت شويه. بعد كده هروح للفيل بتاعه المستطيل ده واعمله درجه افتح شويه، وبعدين هنزل للإفكت هنا واغير الدروب شادو وهعمله لاير بلور. ممكن لو انتوا حابين ان الاضاءه بتاعتها تكون اعلى شويه ممكن ان انتوا تزودوا الاضاءه بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده، او تزودوا يعني اللون بتاعها تخلوه افتح شويه بالشكل ده. بعد كده هبدا ان انا اخد بقى الجزء ده اللي انا عملته اخده كوبي بيست تاني، لكن هخفف شويه اللون بتاعه، مش هخليه زي اللي فوق. الزرار ده معمول له كده اضاءه من هنا ومن هنا اعلى شويه من الزرار اللي فوق هنا، لكن تقدروا ان انتوا تغيروا في الاضاءه بتاعته، تقدروا ان انتوا تخففوها او تزودوها اللي هو اللون بتاعه زي ما انتوا شايفين كده، فدي حاجه بايديكم. فطبعا انتوا ما تعتمدوش ابدا ان انتوا تشوفوا بس الفيديو، لازم ان انتوا تفتحوا معاه فيجما وتبداوا ان انتوا تجربوا بنفسكم كمان، تجربوا اشكال تانية حتى غير اللي انا بقولها. انا مثلا قلت لكم على الشكل ده، ابداوا ان انتوا جربوه في اشكال تانية في الديزاين بتاعكم، هتلاقوا نفسكم بتعملوا اشكال احسن من دي بكتير كمان اول ما تبتدوا تشتغلوا بنفسكم. تعالوا نعمل اخر زرار اللي هو ده. لو انا ضغطت تاني على الزرار ده هنزل على الافكت هنا، بعد كده هختار الانر شادو وابدا ان انا ازود البلور بتاعه شويه، وكمان هزود ال25% دي هخليها مثلا 50%، وبكده نكون عملنا الشكل ده. ممكن ان انتوا تزودوا اكتر في الانر شادو، ممكن تزودوا في الواي زي ما انتوا شايفين من هنا او من هنا، فالزرار هيطلع معاكم بالشكل ده. هو الفكره ان هو بيتعمل له شادو من جوه كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده هنشوف انهي زرار احسن ممكن نستخدمه للديزاين بتاعنا. تعالوا نسحب دول كلهم كده من هنا شويه، وبعدين ممكن استخدم الزرار العادي خالص اللي هو ده. نخلي بالنا من حاجه، انا لما جيت اسحبه جوه الشاشه بتاعتي بدا ان هو يدخل جوه الفريم زي ما انتم شايفين كده، الفريم اللي احنا كنا عاملينه بتاع التودايز تاسك دخل جواه. انا مش محتاجاه يكون جوه هنا الفريم، لان لو سبته جوه الفريم لما اجي اعمل سكرول هنا هنلاحظ ان ده بيتحرك معايا، وانا مش عايزه ده يتحرك، انا عايزه ده ثابت. فطبعا بعد ما اظبطه في المكان اللي انا عايزاه، بعد كده ممكن ان انا اعمل له شادو خفيف جدا. وبعد كده هروح بقى للجروب بتاع الزرار كله على بعضه ده، هلاقيه موجود زي ما انتم شايفين كده في اللاير هنا تحت التودايز تاسك اللي هو الفريم اللي احنا عملناه، فاسحبه كده واطلعه بره التودايز تاسك واحطه هنا. لو رجعت تاني للصفحه بتاعتي هلاقي خلاص كده ثابت مكانه ومش بيتحرك مع السكرول اللي انا بعمله. ممكن كمان ان احنا نرفعه شويه كده ونخلي مسافه كويسه من تحت، يعني على الاقل كده زي ما انتم شايفين كده بقى عندنا الصفحه كامله. تعالوا بقى نرجع للديزاين اللي احنا كنا شغالين عليه. اول حاجه هنعملها هنقفل هنا من هنا الفريم اللي احنا اشتغلنا عليه خلاص ده، احنا دلوقتي خلصناه. فهرفع كده اللايرز بتاعته، وبعدين هيظهر لي هنا المستطيل اللي احنا كنا قافلينه هو والصوره، فهفتح المستطيل كده تاني والصوره وامسح المستطيل ده. وتعالوا بقى نبص على الصفحه التانية بشكل سريع كده ونشوف ايه الحاجات اللي ممكن تكون محتاجه ان احنا نوضحها او نوضح اتعملت ازاي، لان الفيديو ده وقته هيكون طويل شويه فمش محتاجين ان احنا نزود عن كده فيه. زي ما انتم شايفين هنا في تكست وايكونز، والنقط دي او الدوائر دي عرفنا احنا بنعملها ازاي. كمان هنا عرفنا الاشكال دي كلها عملناها ازاي تكست، وهنا كمان مفيش اي مشكله. والزرار ده كمان عملناه، ففي عندنا حاجتين بس محتاجين ان احنا نعملهم. اول حاجه شكل الدوائر دي اتعمل كده ازاي، كمان الخطوط اللي احنا شايفينها دي. طبعا بالنسبه للدواير فاحنا محتاجين اول حاجه نستخدم الدايره بتاعتنا، فهجيب الدايره بعد كده اضغط على شيفت وارسم الدايره بتاعتي. خليني الاول اكبر الدايره شويه بحيث ان هي تبقى واضحه قدامكم احنا هنعمل فيها ايه، وبعد كده نصغرها بالشكل اللي هم عاملينه. هيظهر عندنا في الدايره النقطه اللي انتوا شايفينها دي، بعد ما نرسمها اول ما اقف على الدايره كده بس هتظهر معايا النقطه دي، هضغط عليها وابدا ان انا اسحبها سنه لتحت فهتفتح معايا بالشكل ده ويظهر عندي اكتر من نقطه. هضغط على النقطه اللي في النص دي وابدا ان انا اسحبها بالشكل ده، الاقي الدايره فتحت معايا بالشكل ده. تعالوا ان احنا نقلل السوم كده شويه على قد ما نقدر بحيث ان هي تبقى قريبه من الشكل اللي موجود. بعد كده بالنسبه للنقطتين دول، النقطه دي بقدر اصغر بيها الدايره زي ما انا عايزه كده، الطول بتاع الجزء ده كده. اما بالنسبه للنقطه التانية فبحرك بيها الدايره، ممكن ان انا احرك الفتحه بتاعتها زي ما انتم شايفين كده للجزء اللي انا عايزاه، وممكن ان انا اقفل الدايره بالشكل ده وابدا احركها من هنا
لازم ان انا اقفلها الاول عشان احركها في الاتجاه التاني. بعد كده هعمل لها راوندد من هنا كده، هعملها راوندد من هنا بحيث ان الحروف بتاعها تبقى راوندد كده زي ما انتوا شايفين. بعد كده هنروح للفيل وطبعا هنعملها لينير. كده بقى عندي الشكل اهو زي ما انتوا شايفين. ممكن ان انا اعمله بقى طبعا بكل الالوان كده، بس هنغير اللفة بتاعتها بالشكل ده، ونغير كمان الالوان على حسب الوان الديزاين اللي احنا شغالين عليه. بالنسبة بقى للشكل اللي تحت ده، فتعالوا ننزل تحت كده. طبعا باين هنا ان الشكل ده معمول بالبين تول، فهضغط على البين تول وابدا ان انا اعمل بقى الشكل زي ما انا عايزه. طبعا احنا شرحنا ازاي بنستخدم البين تول. هروح هنا اغير السمك بتاعه زي ما انا عايزه، هخليها على 2 مثلا، واغير كمان اللون بتاعه زي ما انا عايزه. كده بقى عندي شكل من الاشكال اللي هم حاطينها اقدر ان انا استخدمها في التصميم بتاعي، واقدر اعمل منه كذا شكل مختلف زي ما هم عاملين كده. بالنسبه للدايره اللي عليها زي ما انتم شايفين هنا، الدايره معموله بالشكل ده، فيها اللون الخارجي اللي هو الابيض ده فاصل بين الدايره وما بين الخط اللي مرسوم. فبرضه هنعملها ازاي؟ هنجيب الدايره، بعد كده هغير لون الدايره لنفس لون الخط اللي انا رسمته، وهعمل حواليها ستروك، والستروك ده هيبقى تخين شويه، وهغير الانسايد بتاع الستروك هنا معمول لجوه فصغر من حجم الدايره اللي انا عاملاها. ممكن اخليه سنتر مثلا او ممكن اخليه اوتسايد. وبعدين هغير اللون بقى بتاع الستروك ده واخليه ابيض بالشكل ده، وبكده هيبقى معمول في فرق ما بين الخط وما بين الدايره زي ما انتم شايفين كده. ممكن ان انا كمان استخدم افكت كده، اعمل دروب شادو كده بالشكل ده، بس ما زودش قوي الدروب شادو، يبقى شكله خفيف كده. كده احنا خلصنا كل حاجه ممكن نعملها في الصفحتين اللي احنا شفناهم دول. فاضل بقى في الاخر شكل واحد بس عايزه اوريه لكم بشكل سريع كده قبل ما نقفل الفيديو ده. هو الشكل اللي انتوا شايفينه ده. الشكل اللي انتوا شايفينه ده ساعات بنشوفه كتير في تصميمات كتير مختلفه، بس بنبقى عايزين نعرف هو اتعمل ازاي بالشكل ده. فتعالوا اوريه لكم بشكل سريع جدا. هنحتاج برضو الدايره، هضغط على الدايره كده وابدا ان انا اعمل دايره بالشكل ده. بعد كده هبدا ان انا اضغط تاني على النقطه دي وافتح شويه. بعد كده هبدا ان انا اعمل الدايره بالشكل ده زي ما عملنا في الشكل اللي قبله لغايه ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه. بعدين هقفل الدايره تاني واغير اللون بتاعي. بعد كده هعمل نسخه تاني من الدايره دي، هي كنترول سي كنترول في اهي ظهرت معايا نسخه تانية من الدايره. هغير اللون بتاعها للون مثلا التاني ده، وابدا ان انا بقى افتح الدايره بتاعتي تاني بالشكل ده. بعد كده هعمل نسخه تاني منها. بعدين الاحظ ان الجزء اللي انا عملته هنا من الدايره دي موجوده فوق الدايره دي، بس انا عايزه العكس. فهاخد الدايره اللي انا عملتها اخر واحده واضغط كليك يمين واعملها برينج تو فرونت عشان تطلع معايا فوق كده. بعد كده هبدا ان انا اسحبها برضو بالشكل ده، لكن هنلاحظ ان الجزء ده كبير شويه. هنعمل ايه عشان نعمله؟ هضغط على النقطه اللي في النص دي واكبر سنه كده، وبعدين بالسهم اللي موجود في الكيبورد السهم اللي هو فوق، واسحب كده كام خطوه لغايه ما يوصل معايا بالشكل ده كده. بعد كده هعمل نسخه كمان من الدايره وبرضو هعملها برينج تو فرونت، وبعدين هكبرها برضو من النقطة دي كده، وابدأ ان انا اسحب كده بالسهم اللي هو اليمين اللي موجود في الكيبورد. بعد كده هلاحظ ان في واحدة تانية ورا دي بس بلون تاني، فهعمل منها نسخة كمان. وبعدين هحدد النسخة اللي ورا من هنا من اللايرز بتاعتي، وابدأ ان انا ابعدها ورا شوية سنة كمان كده. بعد كده هختار الدايرة تاني من هنا وابدأ ان انا اعمل دايرة تاني في النص، وهغير لون الدايره اللي موجوده دي. بعد كده في الاخر خالص ممكن ان انا اغير في اللون ده زي ما انتم شايفين كده، اللون معمول بشكل مختلف شويه. ده برضو مستخدمين فيه درجات الالوان اللي موجوده هنا، فده ممكن برضو استخدم اللينير.
وبكده هنعمل لون مختلف في الشكل ده زي ما انتم شايفين كده. ممكن طبعا نغير شويه في درجه الالوان عشان يبقى افتح بالشكل ده. بعد كده بقى تكتبوا هنا التكست اللي انتوا عايزينه اللي هو مثلا 35%، تغيروا بقى في اللون بتاعه، في حجم الخط وشكل الخط، وتظبطوا الرقم زي ما انتوا عايزين. وبكده تكونوا خلصتوا الشكل بتاعكم. ممكن يكون مش مظبوط بنسبه 100%، لكن انا وريتكم دلوقتي الشكل بيتعمل ازاي، فتقدروا ان انتوا تعملوا الشكل ده دلوقتي بسهوله. ابداوا برده ان انتوا جربوا فيه على فيجما لغايه ما توصلوا للشكل بطريقه مظبوطه. وبكده الفيديو النهارده بتاعنا يكون خلص. احنا شرحنا حاجات مختلفه فيه، وراجعنا على حاجات كمان اتكلمنا عنها في الاجزاء اللي فاتت، فاتمنى ان هو كان مفيد بالنسبه لكم وان انتوا اتعلمتوا فيه حاجه جديده. في الفيديوهات الجايه ان شاء الله هنبدا ان احنا بقى نعمل تصميمات لتطبيقات كامله والمواقع كامله. هنصمم تطبيق كامل ونصمم مواقع كامله كمان ان شاء الله. بعد كل تصميم او موقع هنصممه هشارك معاكم الفايل بتاعه على فيجما عشان لو حابين ان انتوا تستفادوا من اي حاجه موجوده فيه. وبس كده، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش ان انتوا تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش، وكمان ما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد هنزله. ولو عندكم اي سؤال طبعا اسالوني هنا في الكومنتس، او ممكن تسالوني كمان على الانستجرام، فما تنسوش كمان تعملوا فولو على الانستجرام. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد ومع السلامه.